القصيدة وانتظر يقراها، حمزة الزغير يشرح بمعناها. عندي قصيدة وانتظر يقراها، حمزة الزغير يشرح بمعناها. ونردد احنا جوابه يا حسين ومصابه، ونردد احنا جوابه يا حسين ومصابه. يا حسين ومصابه، يا حسين ومصابه. لازم اقراها للقصيدة، لازم. يا العين سجابه، يا حسين ومصابه. بعالم افراح الطفولة ام فطمتني بقصيدة، ابكي وتلولي اللي بيها اغفى واحلامي سعيدة. بيها الحسين ومواكب ثار ترضعني عقيدة، واسمع ترادود يقرأ مستهل نادية عيده. يا محلى الوداع، يا محلى هلا ابويا هلا، يا محلى وعلوم المنية، وعلوم المنية. بعاصفة أفكار حزني عرجت لأم البنيني، هايم بوحي المواجع دمع لو بأحلام عيني. بعاصفة أفكار حزني عرجت لأم البنيني، هايم بوحي المواجع دمع لو بأحلام عيني. يا ابن ابو فاضل تنادي يا قمر وحشة سنيني، وطن ردد لك قصيدة سولف عليكم حنيني. شافوني وعدتوني انا اعرفكم تافون، ام البنين تنادي تافوني يا ولادي وانا اعرفكم تافون، تافوني وعدتوني وانا اعرفكم تافون. عدنا بكتاب العواطف بين الحسين وحبيبه، مو حرق خيمة وشتايم هاي مو بيت المصيبة. المصيبة بحال زينب عاشت بوحدة رهيبة، وحدة عبد الرضا جسد قال زينب يا غريبة. زينب يا غريبة الله ايش مصيبة، زينب يا غريبة الله ايش مصيبة، وجهك يا زينب ويانا سوى اريد انا غاتي لا تخسر زينب ومصيبتها، وجهك يا زينب ويا مذبوحة اخوك حسين. معتقدنا بيها الفطرة نواصل، كنا ممنوعين منها لا نوين ولا فاضي. شهر عاشوراء اعتقدنا بيها الفطرة نواصل، كنا ممنوعين منها لا نوين ولا فاضي. صوت ياسين الرميتي قافلة تتبع قوافي، يذكر حسين ومصابه ناحت عليه العواسي. لا صيحت عواطفها وإلى دعوة وموجب مدرى، أي هذه من مبادئنا وصحنا بك.